يطبل للطرموشه والطرموشه تطبل للطولي. خلاص؟ والطرموشه بتكره الطولي والطولي بيكره الطرموشه، معروفة في وجه الكره الارضية، اي طولي بيكره طرموشه واي طرموشه بتكره طولي، الكلام ده معروف كده على العالم كله. فيتلموا الاثنين مع بعض، دي اسمها يتلم المدعوس على خايب الرجا، يتلموا عشان شنو؟ عشان شريف الفحيل ده يشرشر بولكم يا عفن يا وسخ يا عفن، اقسم بالله وقعت وقعه سوداء. والله انا مستعد شهر كامل اكنسل كل شيء في حياتي واطلع live كل يوم اتكلم عنكم، بس كده واعيد الكلام ده كل يوم. انتوا مجانين في راسكم ولا شنو؟ ولا انتوا مجانين في راسكم ولا شنو؟ الداهيه تاخذ ابو اهلكم يا مرة يا وسخة يا خدمايه ما تسوي شيء في سوق الخدم، وفي الخدم انت خدمايه معفنه حاقده، حاقده على اسيادك. شفتوا الخدامة اللي تكون حاقده على اسيادها؟ والله طلعي روحك. انا المرة دي مما هبشت امي، شفت مما امي دي زعلت وضربت لي تليفون، انا عمري ما انساه. السنة اللي فاتت الكلام ده تم له سنة. انا اي زول وجع قلبي ده في حاجة عندها علاقة بامي ولا ابوي الله قال بقوله. انتوا فهمتوني؟ دي الطولي ده، الطولي العفن ده، الوسخ دي، الوسخة ام الدروع دي، تحب الدروع دي، العفنه دي، العفن الاحفن من العفن، الفضايحه موجودة في امه لا اله الا الله دي، خلاص برضو عملت حاجة عندها علاقة بالابيض وعندها علاقة بامي. ده الطولي ده، ده الخول ده. فمن ساعتها انا خطيته في راسي. محمد اخوي نفس الموضوع، مشى اذى امي وابوي خطيته في راسي. دي الطرموشه دي برضه نفس الموضوع، مشى امي حضرت واحد من فيديوهات اللي خطيته بتتكلم عني ديك وانا ما بعرفها، خلاص الطرموشه دي وجعت قلب امي. انا اي زول بيهبل شفت قلب امي ولا ابوي بالذات امي دي كان ما خليته يفرفر كده في الواطي، يفرفر كده يقول انا اسف خلاص كده، الروب ما بخليه الا لما يفرفر كده خلاص شنو يخدم النفس يقطع. كل يوم مستعد اطلع، كل يوم وراي شنو انا؟ وراي شنو؟ الحمد لله غنى وغنينا، اغاني وسوينا، كل البرامج المشهورة الحمدك يا ربي وطلعنا فيها. تاني في شنو يا جماعة؟ سفر وسافرنا، جوازات وعملنا، شهادات وعملنا شهادات، مش شهادة ولا شهادتين، شهادات، دراسة ودرسنا. تاني في شنو يا جماعة؟ انا ما قادر افهم في شنو انا ناقصني في الحياة تاني؟ ما ناقصني عين ولا ناقصني رجل ولا ناقصني حاجة ولا ناقصني درع لا مؤاخذة، ولا ناقصني شنو في الحياة دي؟ لا مؤاخذة، عشان الناس تقعد تتكعفيني كده واسكت لها، اطلع روحكم واحد ولا الثاني وراي. تشرب شنو؟ لا كل شيء، بس اطلع لايفات كده كل يوم امسك الناس دي واحد ولا الثاني لحد ما الناس دي تفرفر كده وتطلع النفس. مبسوط، سعيد، ماكل، شارب، مرتاح، عايش في احسن بلد. حقائق يوم واحد لا يسوى ولا ما يسوى، لو هم القرف ديل ولا غيرهم، ولا محبين ولا معجبين ولا كارهين ولا حاسدين ولا مركزين مع شريك ولا اي حاجة. عمري انا ما طلبت خدمة من زول منكم، خدمة واحدة طلبتها وبطلبها كل مرة لما كنا محتاجين، اقول لكم مثلا ادعو لي لابوي. دي المرة الوحيدة اللي انا طلعت هنا وقعدت ادعو لي لابوي، ابوي عيان. هاي طاقة ايجابية، دعاء الله ده عادي، اخوه لاخوه ابسط حاجة اقول لك ادعي لي، لكن لا طلبت منكم قرش، لا قلت لكم اتبرعوا لي، لا قلت لكم انغزوني، لا عملت الدرامات اللي بيعملوها الناس دي ولا اي حاجة، دراماتي لنفسي. انا ماكل شارب مرتاح، اقسم بالله مستعد باقي حياتي دي كلها اطلع live كل يوم ساعتين وامسك الناس دي كل يوم اغسل بهم الوطا وامسح بهم الوطا. ولا بيفرق معي، ولا بيفرق معي، ولا بيفرق معي. اللي عملته ده انتوا عايزين لكم سنين ضوئية عشان تعملوه. كفاية محبتي في الشعب وفي الناس الحلوين ده، الشعب السوداني على قلبي. الكلام ده عشان تصلوا ليه داير لكم انتوا سنين ضوئية، الا تاني انتوا تصحوا السرقدور من الغبر الله يرحمه ويغفر له ويبشبش الطوبه تحت راسه وترجعوا السودان زي ما كان، ونرجع تاني نحن للسنين اللي فاتت 15 سنة ولا 20 سنة لورا ونعيد اغاني واغاني وتتخشوا حتى تاني شنو؟ الشريف ده كده يريحكم، لكن خلاص القصص انتهت، الشريف ده في قلوب الناس، في ذكرياتهم الحلوة. الشريف ده تهبشوه معناها هبشتوا اي زول من الشعب السوداني، اي زول هنا منتمي ليه. الناس الامهات ديل امهاتي، والابهات ابهاتي، وانتوا اخواني الشباب، والبنات اخواتي، والاصغر مني وليداتي، والبنيات الاصغر مني بنياتي. انا عارف الكلام ده هم ما قادرين يفهموه. انتوا بتدمروا فيني معناه انتوا بتدمروا في نفسكم، انتوا ما قادرين تفهموا. القصة ما قصة انه شريف خلاص شريف، لا لا، شريف اكبر من قصة انه فنان ولا قصة اكبر منه سوداني. شريف ده مرتبط بذاكرة الشعب السوداني. شريف ده نجاحه في نجاح شباب الشعب السوداني، وفشلوا في فشل الشعب السوداني. الكلام ده انتوا فاهمينه، فخليكم في حالكم، ما تلعبوا معي، ما تلعبوا. Don't try. Don't try. Don't try. ما تلعبوا معي ابدا ولا تحاولوا. حيغطس حجركم، فهمت يا حمادة؟ مش كانت تمشي لي لماما ككه، انت حمادة، حمادة، حمادة بتاعت الدروع، حمادة اللي بتشيله وتقول باقي وين؟ حمادة. حمادة كسل الدرامات ديك لا قاعدة. سيده كوستي الله يمسكي بالخير، الله يرحمك يا عاصم. هسه الشمال، هسه انا قاعد في الامارات حكوا لي الدرامات اللي حصلت، وانا الدرامات عارفها من السودان كده. خلي الدرامات البعيدة، كفاية دراماتك هسه بتاعت السنة اللي فاتت قبل ما تخش بريطانيا. حمادة الناس دي كلها شاكين وباكين منك. حمادة اللي بتشيله تقول باقي وين؟ حمادة اللي بتاعت الفريعات، حمادة اللي بتشوف الفريعات بتتجنن انها بتعرف ازاي تعمل control في روحك. ده كلام الناس، الكلام ده انا ما قلته انا، الكلام ده قالوه الناس، الكلام ده قالوه الناس، الكلام ده قالوه الناس. انت لما بتلعب معي اللعبة دي هتقوم وتقعد بتاع فريعات وبتاع دروع، فاهمين الكلام ده؟ الناس اللي ما فاهمه يعني شو فريعات والدروع، معلش انا اسف ان انا بقول لكم حاجة كده، لكن دي الفاظ كده لو انتوا يهمكم تفهموا يعني شنو الكلام ده اسالوا ناس الدنيا بيوروكم. لكن ده كلام كده بتاع ناس الدنيا، ده كلام بتاعنا كده بتاع الدنيا كده، بتاع عرفتوا الوسط الفني وكده، بتاع الصفقات والردحات كده، وعرفتوا المغارز وكده. هاي يا بتاعت الدروع، يا تشيلي تقولي باقي وين، يا المهوي ده، يا تشوف الدرع وتشوف الفرع كده تتجنن كده زي المناصيحه. وانا ما حقول انت قلت لي شنو ولا عرضت لي شنو في قدام نادي الطايف. مذكرين نادي الطايف في الخرطوم؟ مذكرين نادي الطايف؟ مذكرين يا حمادة لما قابلتني في نادي الطايف؟ متذكر يا حمادة؟ يا حمادة، حمادة بتاعت الفريعات بتاعت الدروع، حمادة اللي حتعمل اي حاجة عشان تاخد الدرع بتاعت الدروع. متذكر يا حمادة في نادي الطايف لما انا قابلتك، انا كنت طالع وانت داخل، متذكر؟ معاك سيده كوستي، طبعا sorry سيد كوستي، ده الاسم الحركي سيده، طبعا ده من الامور بتاعت الدنيا يا جماعة معلش. متذكرة يا حمادة لما أنا طالعة من شيشة الطايف وقابلتك يا حمادة معاكي سيدة كوستي، أنت قلت لي شنو؟ متذكر أنت قلت لي شنو؟ عرضت لي شنو؟ كابستيني وقلت لي دايرة شنو؟ متذكر ولا ما متذكر؟ الكلام ده عليه شهود، الكلام ده عليه 5 أنفار شهود، الكلام ده عليه سيدة كوستي شهود، الكلام ده عليه محمد غزالي صاحبي المصري شهود، الكلام ده عليه ناس خالد الفاتح شهود، والناس دي كلها. متذكر؟ متذكر لما انت انا في العربية كابستني قلت لي شنو؟ متذكر ولا لا؟ متذكر؟ طبعا دي الصمة الكبيرة. متذكر؟ متذكر انت عرضت لي شنو؟ انت عرضت لي عشان انا اعمل لك شنو؟ متذكر ولا لا ما متذكر؟ متذكر انت كابست شنو؟ متذكر انت قابضت شنو؟ متذكر انت حاولت تعمل شنو انا وقفتك في حدك؟ متذكر ولا لا؟ انت عملت تعمل المستحيل عشان انا ارضى عنك، لدرجة انك انت عرضت لي حاجات، عرضت لي وكابستني. الكلام ده عليه شهود، انا ما بقول كلام ساي، انت قال الكلام ده انا ناسيه وتيجي تشكشك فيني يا حمادة يا طولي يا طولي يا بتاع الدروع يا بتاع الفريعات، يجاري كده زي المهووس كده ماضي طيزك للفريعات وللدروع. انت قالني انا ناسي الكلام اللي بقوله ده عليه شهود، 5 أنفار، 5 أنفار في العربية. متذكر؟ كان سايق العربية محمد غزالي وانا كنت راكب قدام. متذكر؟ متذكر؟ متذكر لحد ما قفلت منك الباب بتاع الشباك، انت كنت تعمل شنو؟ نسيت ولا نسيت؟ وين كنت نسيت افكرك حبيبي، وين كنت نسيت افكرك حبيبي، وين كنت نسيت افكرك حبيبي، وين كنت نسيت افكرك حبيبي. نسيت الكلام ده ولا نسيته؟ انت انا ناسيه؟ الليلة طلعني انا مجنون، لا طلعني انا مجنون. الليلة ماشي امبارح تتحانى لي مع الوسخة الاعدائي الطرموشه العفنه الفلنقايه داخل ما توصلت ليه، قايله بتنجدك اهو. الليلة مشيتوا امبارح دايرين تشكشكوا فيني، الليلة فتحت عليكم الباب كلكم. ديك طرموشه وانت طولي، طولي كابستني انا، كابستني وده تكابس درعي، كابستني وده تكابس درعي في العربية وعليه شهود. قدمت لي كل حاجة ممكن وغير ممكن عشان انا اقوم امارس معاك علاقة جنسية. yes حصل بالدليل، وانا رفضتها لانك انت واحد مقرف. انا كنت بعاين لك زي اخوي يا قرف، ده شنو القرف ده والتخلف ده؟ اللي ده تعمل فيها راجل انا تمشي تتحالف لي مع الطرموشه انا اسكت لك؟ تفتكر انا كنت حاسكت كده عايل المشهد دي كده امشي اتحارب بسكتتي القلبية ولا ان شاء الله ان شاء الله لا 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 حبيبي، اطلع ال negative ده كله واطلع القرف ده كله ولا البسه لك وامشي حفلتي دي نظيف خفيف.